استحالة هنفترق. احساسنا بيقول اننا لو شفنا بعض هنتفق. لو اتقابلنا مرة واحدة استحالة هنفترق. احساسنا بيقول اننا لو شفنا بعض هنتفق. ده احنا لسه ما تقابلناش وتقابلنا، امال بقى هيحصل ايه لو اتقابلنا؟ ده احنا لسه ما تقابلناش وتقابلنا، امال بقى هيحصل ايه لو اتقابلنا؟ لو حد فينا حب حاجة التاني عمره ما حبها، لو سألنا التاني تاني هنلاقيه بيحبها. مش عشان ما يختلفش ولا خايف، لا عشان بيحبها وما كانش عارف. لو حد فينا حب حاجة التاني عمره ما حبها، لو سألنا التاني تاني هنلاقيه بيحبها. مش عشان ما يختلفش ولا خايف، لا عشان بيحبها وما كانش عارف. أيوة بنفكر سوا نفس الحاجة في نفس الوقت، كل واحد عارف فين التاني بيعمل ايه دلوقت. أيوة بنفكر سوا في نفس الحاجة في نفس الوقت، كل واحد عارف فين التاني بيعمل ايه دلوقت. إحساسنا بيشوفوا الكلام مكان جمعنا، حتى السكتة ليها الشوق ليها معنى. لو حد فينا حب حاجة التاني عمره ما حبها، لو سألنا التاني تاني هنلاقيه بيحبها. مش عشان ما يختلفش ولا خايف، لا عشان بيحبها وما كانش عارف. لو حد فينا حب حاجة التاني عمره ما حبها، لو سألنا التاني تاني هنلاقيه بيحبها. مش عشان ما يختلفش ولا خايف، لا عشان بيحبها وما كانش عارف.